ألبستني ثوب المزلة يا زمن وأمنت فيك من الذي لا يؤتمن أودعتني من كان حبه نزوة فعشقته ودفعت من عمر الثمن آه من الأيام كم تله بنع تغري الفؤاد بعشق ربات الفتن آه على زمن الصبع وشبابه ضيعته هذرا كما ضاع الزوطن ما كنت أؤمن أنني ألقى الردى وأنا الذي لبس المحبة كالكفا شاء الهوى وكما يشاء نطيعه والروح إن شاءت أطاع لها البدن واليوم أمضي من بقايا ذكره أحلام شيخ ذاق فاجعة الزمن عتبي عليك وإن تأخر وقته فلعلني أرضي جراحي بالمينان شاركت بسبع أو ثمان قصائد منها الغزلي منها الوطني للوطن منها العتاب والحزن حاولت توصل أنه الشعر الشعر هي كلمة صادقة خارجي من قلب الشعر أو من قلب أي إنسان حبي يرسم صورة معينة ويصيغ الشعر والشعر يعني كلمة قديمة تراسية والتراس والشعر نستطيع أن نأخذ منه أن الشعر بحاكي الوجدانيات الشعر بدافع عن وطن بالكلمة الشعر هو علم في هذه الأمسية باقى من القصائد المتنوعة تزاوج بين شعر التفعيلة والعمودي والنثري تحاكي تحاكي هموم الإنسان تناجي تناجي مشاعر الإنسان العربي تحكي عن قضايا تخص العواطف نوعا ما أحيانا بما لا نكون جفين بشكل عام أنا الشاعر عدنان أبو النصر عندي مقطوعة عن دمشق أقول فيها عجبا دمشق قصيدتي تتغاوى كلماتي تترنم الشعر يبدأ من شراييني ولا أعلم وفي عينيكي مبتدأي غواياتي أنا شيد الطفولتي صرختي جرحي يسابقه النزيف وأضلعي تتهدم في الشام نمضي عاشقيني قصيدة أو وردة أو دمعتيني نغني نغني تهمي الغمامات السكوبة بالبروق ويستريح الظل في جفن الشروق ويستجم الصيف في كوخ المطر عجبا دمشق سوريتي لا تحزني سوريتي لا تحزني فالماء من عينيكي كل الأرض يوما قد سقى فسنظل نعطي الكون حبا إننا أبناء أصل لا نلوم الأحمق فالنفط قد أكل الحياء بقلبهم فالنفط قد أكل الحياء بقلبهم والعقل عندهم أصيب تشقق سوريتي وطن الشهامة والعلا سوريتي وطن الشهامة والعلا من غيرها شمس العروبة قد بقى عاشت شآم العز يشرق نورها في أرضها كيد الأعادي مزيق